بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. السلام عليكم البنات، إن شاء الله تكونوا بخير غالياتي، وهاد la vidéo تلقاكم نتوما بصحتكم ومتهنيين يا ربي. عاودنا ولينا لسلسلة جهاز العروس، أنا طولت الغيبة عليكم شوية استسمحكم. البنات اللي مش دايرة abonner تهود درك دير لي abonner وتخلي لي j'aime وتعليق شباب كيما هي. ونبداو la vidéo تاع اليوم على بركة الله. اليوم حبيت نشارك معكم مشترياتي الأخيرة اللي حطيتهم في هاد la valise باش يكونوا مرتبين وتشوفوهم معايا هكا باش نوريكم واش شريت في الفترة الأخيرة هذه قبل العيد. نبداو بسم الله. أول حاجة اللي ما عندهاش بزاف من اللي وصلتني، يعني وصلتني مور العيد الكبير، وكنت استفدت من la promotion تاع العيد، يعني شريتهم ب prix تاع ال solde. شوفوا لي هاد الطابليات، بسم الله ما شاء الله، finition، la qualité تاع ال tissu، يعني كل شيء. صراحة البنات هذو الطابليات يعني من الصوالح اللي ما ندمتش عليهم كي درت la commande. في الاول كنت خايفة، mais كي وصلوني soit la qualité تاع القماش يعني anti-tache و même خدمتهم bien finie. دروك تشوفوا الموديل كيفاش داير. كنت شريت هذه في ال rose، فيها des fleurs roses، يعني هي جاية في البيج شابه ما شاء الله. وكنت شريت في ال vert، يعني واش راه كاين في الاسواق انا ما عجبنيش صراحة. كنت كل مرة نخرج mais ما لقيتش حاجة والمتني vraiment، حتى تلاقيت بهاد la page par hasard ايا وكومونديت عليها. قلت لكم استفدت من العرض، كانت دايرتهم 160، هما في الحقيقة دايرين 160، mais في العيد الكبير حطتهم 130، خلصتهم ب130 mille الوحدة. فيهم شوفوا les poches وافيين الله يبارك، ال tissu تاعهم ما شاء الله، يعني ولا غلطة يعطيها الصحة. شوفوا الموديل شحال شباب. كنت شريت هذه في البيج وفيها des fleurs هكا، وكنت deuxième ما بغيتش نبقى في نفس اللون، يبا خيرت ال vert. هاوليكم شوفوا التفاصيل تاع الموديل بعينيكم. هاوليكم موديل الزاوج، كنت خيرته في ال vert و la doublure تاعو لداخل في ال rose bébé. وهاي ليكم la page ايفاس توش، يعني اذا كاين اللي مهتمات ولا يخلوا لي في les commentaires نعطيكم ال page ماشي problème. شو انا قربت لكم la caméra باش تشوفوا التفاصيل، يعني vraiment ما شاء الله. ومن الفوق يعني ماشي مخيطه ولا تحزموها على حسب الرقبة تاعكم، يعني ما تجيش هابطة. ودوك نروحوا لهاد السجادة اللي كنت مخبيتها ثاني، باغي نمدها cadeau. ودرك نروحو les accessoires اللي كنت كل ما نخرج نشري حاجة، يعني والله غير يستقاموا بزاف غاليين. كنت كل ما نخرج نشري حاجة نصيب روحي في 100 mille، في 200 mille، يعني نقول غير بالصرف، mais كلشي راه غالي صراحة. surtout التالية راهي تتباع 60,000، يعني بزاف هكا. معليش قلت كل مرة نخطف حاجة باش ما نحسش وخلاص. هاد الكيكينات ما كنت شريتهم، نبغي هكا simple و même يحزموا غاية، وخيرت هذيك فيها ال beige وال marron، وحده في ال noir. وهاد الكريب كنت شريتو ب30 mille normalement، ب30 mille ولا 35 mille، يعني شباب بزاف. وهذا ثاني كان عجبني بزاف، خلصتو ب15 mille، يعني شباب و même يحكم غاية الشعر. وكنت نوريكم في les accessoires اللي راني شريتهم، زعما تقريبا مخبيتهم في هاد la boîte، يعني كل ما نشري عفسه نخبيها ثما باش ما نحسش، و même temps لقيت روحي زعما مصوره شحال من حاجة هكا. كون نجي نحسبهم كل حاجة وحدها نلقى روحي في بالك 600 500، ما كي والو، يعني كلشي راه غالي، ما واش نديرو لازم. هكا مخليتهم على ليد، يعني كل ما نشري عفسه نرميها لداخل وخلاص. ودوك نروحو لهاد البوندانات، شحال وانا نحوس عليهم، يعني لقيت هذوك اللي يجو ال tissu تاعهم biseau biseau، يعني بالخف يعراضو، mais هادو جاتني tissu تاعهم شباب، كنت خلصتهم 10 000 الوحده. شريت 10 تاع les couleurs مختلفين، وكانت عجبتني بزاف ال blanc cassé، يعني blanc cassé تقدر تلبسيها ديريها تحت خمار، اي خمار ما تبانش. المهم كنت نوعت les couleurs، ديت في ال noir، في البيج، في ال marron، وفي ال blanc cassé. خلصتهم 10 000 الوحده، سما شريت 5 تقامولي ب50 000. هكا اللي يبغي يعرف الاسعار. وهذا ال gel douche تاني كنت شريته، même ال cosmétique راه غالي بزاف، سما عرسي ما بقالوش بزاف، كل مرة نخطف حاجة هكا باش ما نحسش، نلقى روحي منقصه شوية. وهذا déodorant، هذو في زوج زعما كابا تاع فرنسا مشي تاع. ودوك نشوفو هاد la robe اللي شريتها، جاية midi، la couleur تاعها بزاف شابه، يعني شريتها لل ménage والشغل تاع الدار، هايلة في لبستها وجاية خفيفة باردة ما شاء الله. هاي ليكم، كنت خلصتها ب100 000 ولا 120 000، وكاين في بلايص يعني عند الحوانت الجملة وكامل دايرينهم ب80 000، كل واحد وكيفاش يبيعهم. وهنا نروحو les paquets هادو تاع les slips حاشاكم، كنت شريت paquet كاملة فيها 12، يعني نحتاجهم. ودوك نروحو هاد البيجامه تاع الساتا اللي كنت شريتها ب450، كانوا دخلوا جدد هذا الصيف، يعني كي شريتها لقيتهم هذاك النهار بعد اللي حطوها فيه، خلصتها ب450 كيما قلت لكم. يعني بزاف شابه، يعني pantalon بال bustier تاعو وفيه هذاك الكيمينو من الفوق، الوانها باهيه، لقيت في ال orange وانا خيرت الموف هذه. شوفوا كيفاش دايرة، يعني ما شاء الله، خاصة وحده تكون طويلة يعني تجيها شابه اكثر. من الالوان تاع الكيمينو تاعها بزاف شابين، تقدروا تلبسوه فوق اي عفسه واحدة اخرى، ماشي شرط فوق هاد البيجاما. يعني deux en un. هاوليكم موديل تاع ال bustier مرة ولي جاي croisé. هنا قربت لكم باش تشوفوا الموديل وتديو نظرة عليه. وهاوليكم البونطالون تاعها جاي carré من التحت ما شاء الله. درك الجهة الاولى هاي فرغت، نروحوا للجهة الزوجة واش فيها. هنا كنت شريت ثاني مع هذيك البيجاما كنت شريت هذا ال short وال bustier تاعو ما شاء الله، la marque تريس déjà معروفة تاع اسبانيا. même tissu تاعو هاي، la couleur تاعو بزاف شابه، يعني ما عندي حتى بيجاما ولا حتى شورت بهاد la couleur، جاية في ال orange هكا clair ولا في ال saumon ولا بزاف شباب، يعني و même مريح. شريتو كبير على la taille تاعي باش نريح فيه. وهذا طقم الصلاة ثاني كنت شريته على حسب السجادة والمصحف تاعي في البيج. وهذا le truc تاع الشعر هكا نديرو كي نخرج من الدوش ولا كي نكون في الكوزينة نخبز ولا على بالكم، يعني بزاف pratique وشباب. كنت خلصتو ب50. وهاد la robe جبة خفيفة تاع ساتا جاية manches مستورة، كي يجوك ضياف ولا هكا واحد تحشمي منه ولا خاصة زعما هكا راجل ولا تلبسيها مستورة مع فولاغ بزاف شابة. هادي كانت مدتها لي يعني خالتي، ما شريتهاش. même les couleurs تاعها باهيين في البيج، الكاميرا هي ظلمتها. وهاد الخمار كنت شريته باش نمدو cadeau لجداتو ولا. كنت شريته جاي كبير. وهذا واش كاين في la valise. هادو هما المشتريات الاخيره اللي كنت شريتهم زعما قبل العيد. وهنا كنت خرجت درت جولة خفيفة عند page انستغرام ادم دلس معروفة، يعني حل فرع جديد في مستغانم، عنده فروع déjà بزاف في تيسمسيلت، في باتنة، في الجلفة، في Alger normalement، وفي بجاية، و même حل في مستغانم. عنده des modèles بزاف شابين، même les prix تاعو زعما raisonnables. هكا ديتكم جولة باش تشوفوا. كانوا خاصيني صبابط كنت نشوف، المرة الجاية نشوفوا المشتريات تاوعي. وهنا ثاني كنت رحت عند page معروفة ثاني في مستغانم، عند بسومة لانجري، كنت شريت من عندهم بزاف des trucs اللي كهم يبيع des prix ولا غير raisonnables، يعني مانيش شايفتهم partout هاد les prix، هكا باش تدو نظرة. وكنت متردة ما بين هاد les nuisettes، يعني مازلت متردة، خيروا معايا البنات. وهكا حبيباتي نكون وصلنا لنهاية la vidéo، ان شاء الله la vidéo تاع اليوم تنال اعجابكم، شكرا على المشاهدة، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. سلام.